السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات مع أيمن عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد مساحة المظلل الأخضر. معنا هنا شكل خماسي A B C D E، وهنا متواجد معانا طبعا في زوايا في الشكل الخماسي. موجود معانا زاوية A 90 درجة قائمة، زاوية B 90 درجة قائمة، زاوية C غير معلومة، زاوية D 90 درجة قائمة، زاوية E 135 درجة، وعندك اي دي هنا طوله 6 سنتيمتر، وعندنا اي بي طوله 10 سنتيمتر، وموجود في الداخل هنا اي سي موصل بقطعة مستقيمة، فنشأ عنه في مثلث باللون البنك، معلوم مساحته 20 سنتيمتر. طب ايه المطلوب؟ المطلوب ايجاد هذه المساحة المظللة باللون الاخضر. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة ايجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. هنبدأ على طول من المساحة للمثلث اللي باللون البنك المعلوم. هنا مساحته، هنا مساحة المثلث. طبعا نحن نعلم ان مساحة المثلث بتكون هنا نصف القاعدة هنا في الارتفاع. طيب المثلث اللي احنا شغالين عليه هيكون هو المثلث هنا A B C اللي هو باللون البنك. طيب المساحة معلومة اللي هي 20 بتساوي النصف مضروبة في القاعدة. عندك هنا 10 في الارتفاع لا نعلمه، فهنبتدي عملية الاختصار. النصف ده مع هنا على الاتنين، هنا في الواحد وهنا على الاتنين 5، يبقى إذا ال20 بتساوي 5 اتش. وهنا ممكن أرجع أقسم على معامل اتش اللي هو الخمسة هنا للطرفين، فبالتالي هنا هيكون معانا ال H هتساوي 20 على 5 يعني 4 سنتيمتر. فبالتالي قدرت ان انا اوجد هنا السي بي اللي هو كان بيمثل لك الارتفاع في هذا المثلث، طوله 4 سنتيمتر. طب هنا عايزين نعرف هنا الزاوية سي دي، احنا مش عارفين قيمتها كام. هنا طبعا هنا انت عندك دي قايمة 90، والزاوية دي بي هنا 90 ايضا، والزاوية دي هنا هتكون 90 ايضا درجة، ودي معلومة. فبالتالي اي شكل هندسي مهما كان ان انت تقدر تحسب هنا الزوايا بتاعته كاملة، وتقدر تعرف ان الشكل ده خماسي. فبنعرف من خلال في قانون هو عبارة عن ال n ناقص 2 في 100 وكام مضروب في 180 درجة. ايه حكاية ال n دي؟ ال n ده عدد الاضلاع للشكل، يعني احنا عندنا هنا الشكل خماسي، يبقى بالتالي ال n هتكون بتساوي 5. 5 ناقص 2 هنا نضربها في ال 180 درجة يعطي هنا الثلاثة. طبعا احنا عارفين الشكل ب 540، بس انا بعلمك لأي شكل مهما كان سباعي ثماني تقدر ان انت تقدر بهذه الطريقة بتقدر تحسب الدرجات بتاعته تماما. يبقى هنا لو ضربنا التلاتة في 180 هيكون معايا 540 درجة. طيب يبقى هنا ال 540 درجة ده لكل مجموع الزوايا اللي متواجدة معانا. فممكن ان انا اقدر اوجد زاوية سي دي بتساوي كام. الزاوية سي هتساوي ال 540 اللي هي مجموع الشكل كله ناقص الزوايا اللي معلومة معايا 90 زائد 90 زائد 90 زائد 135. لو جمعناهم هيكون الناتج هنا 405، يبقى ناقص 405 درجة. لو جينا نطرح هيكون الناتج 135 درجة، وهذه هي زاوية سي كاملة هتكون ب135 درجة. طيب هنا احنا محتاجين ان احنا هنعمل مثلث هنا صغير هنا من الجانب ده، وايضا مثلث هنا في الاعلى يكون الشكل كما نرى امامنا. اصبح فيه معايا مثلث هنا باللون الاصفر هنا، وهذا المثلث طبعا مثلث ايه؟ قائم، لان هنا في قائم من الاول، يبقى هنا ده مثلث قائم. هنا دي 90، ونفس الشيء المثلث اللي احنا رسمناه في الاعلى برضو هنا هيكون هو قائم عند دي. فبالتالي هنا لو جينا ان احنا نركز هنا على الجزء ده، الزاوية دي كاملة دي زاوية ايه؟ مستقيمة. الزاوية المستقيمة بتكون 180 درجة. لو جينا ان احنا نطرح ناقص ال 135 درجة، يبقى اذا نقدر ان احنا نوجد الزاوية دي عبارة عن 45 درجة. طب دي 45 درجة وهنا 90، يبقى لابد ان تكون الزاوية اللي هنا كمان 45 درجة. اصبح معاك هنا المثلث ده هنا 45 وهنا 45، يبقى ده مثلث ماله؟ متساوي الساقين. وبالتالي هنا الضلع ده بيساوي الضلع ده، واصلا الضلع ده معلوم من البداية هنا في المعطيات اي دي ب 6 سنتيمتر، يبقى اذا الضلع هذا بيكون 6 سنتيمتر ايضا.
نفس الشيء لو جينا ننزل عند المثلث اللي باللون الأصفر، الزاوية دي هتكون زاوية إيه؟ هي مستقيمة أيضا، مستقيمة يعني 180 درجة. لو جينا إن إحنا نطرح منها ال 135 يبقى الزاوية دي هتكون هي كمان 45 درجة، وده مثلث قائم الزاوية طبعا هنا، يبقى إذا الزاوية دي هي كمان ب 45 درجة. يعني أفهم من كده إن هذا المثلث هيكون مثلث ماله متساوي الساقين أيضا، يعني الضلع ده بيساوي الضلع ده، يبقى إذا هنا دي بتساوي 4 سنتيمتر. ولو جينا ان احنا نركز على المثلث الكبير هنا بي اي كيو، ده مثلث قائم الزاوية، لكن فيه زاوية عندك هنا في الاعلى كمان 45، وفي زاوية هنا 45، يبقى افهم من كده ان المثلث ده ايضا هو متساوي ايه؟ متساوي الساقين. يعني افهم من كده ان الضلع ده لابد هو كمان هيساوي الضلع اللي هنا. طب الضلع اللي تحت ده اللي هو اي كيو 10 زائد 4 يكون كام؟ 14، يبقى ده الضلع ده كاملا هنا بيكون 14 سنتيمتر. يبقى بالتالي البي اي هنا هيكون هو ايضا 14 سنتيمتر. هنوصل للخطوة الأخيرة وهي إيجاد مساحة المظلل الأخضر. طب المظلل الأخضر بناء على الشكل ده عبارة عن إيه أو بيساوي إيه؟ بيساوي مساحة المثلث الكبير اللي هو المثلث الكبير ده، مساحة المثلث هنا اسمه بي اي كيو، بي اي كيو ناقص مين؟ ناقص مساحة أيضا مثلث مين؟ ناقص مساحة المثلث اللي عندنا اللي بعد كده، المثلث الأزرق اللي هو الصغير ده، مساحة المثلث الأزرق اللي هو مثلث اسمه بي دي اي ناقص مساحة أيضا مثلث هنا، مثلث اللي باللون هنا البنك اللي هو اللي تحت ده، مثلث اي بي سي، مثلث اي بي سي ناقص كمان مساحة مين؟ المثلث اللي باللون الأصفر اللي هو مثلث سي بي كيو. تمام؟ يبقى هنا ده مساحة المثلث اللي هو الكبير ده، المثلث الكبير اللي هو اللي احنا جبناه ده، اللي عملناه نشأناه، ناقص مساحة المثلث بي اي كيو اللي هو الأزرق، ناقص مساحة المثلث اللي هو باللون البنك، ناقص مساحة اللي باللون الايه؟ الأصفر. يعني إذا مساحة المثلث اللي أو مساحة المظلل الأخضر اللي هو عبارة عن إيه؟ شكل رباعي طبعا. مساحة الشكل ده بيساوي، تعال لما نوجد المساحات اللي موجودة معانا هنا، مساحة الكبير الشكل الكبير ده المثلث اللي هو بي، يبقى هنا مساحة مثلث بي اي كيو بتساوي ايه؟ بيساوي طبعا اي مساحة نصف القاعدة في الارتفاع. تمام كده؟ يعني بتساوي هنا النصف مضروب القاعدة عندك 14 في 14 في الارتفاع ايضا 14، مثلث قائم طبعا. لو جينا ان احنا نختصر ده على الاثنين، فالواحد هنا السبعة، سبعة نضربها في 14 هيكون الناتج 8 وايه؟ 98 سنتيمتر مربع. يبقى جبنا له المساحة الأولى وهي مساحة المثلث هنا ب 98. طيب هنا يبقى معاك هنا ال 98، يبقى نكتب الجزء ده هنا 98 ناقص مساحة المثلث اللي باللون الأزرق. المثلث اللي باللون الأزرق ده نوجدها عبارة عن إيه؟ هنا الضلعين موجودين، ده مثلث قائم طبعا، يبقى نصف في 6 في 6، يبقى عبارة عن نصف في 6 في 6، 6 في 6 ب36، نصفهم هيكون 18، 18 يبقى هنا ناقص ال 18، ناقص نجيب المثلث البنك معلوم أصلا في المعطيات، ناقص ال20، ناقص معاك هنا المثلث اللي باللون الأصفر، هنا هتكون مساحته كام؟ هنا نصف في 4 في 4، 4 في 4 ب16، نصفهم 8 ناقص 8، يبقى إذا المساحة للمظلل الأخضر بتساوي هنا، لو جينا إن احنا نطرح الأعداد دي كلها هيكون الناتج هنا 52 سنتيمتر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.